يعد واد زهور الواقع أقصى غرب ولاية سكيكدا واحد من أجمل الوديان في الجزائر. مياهه العذبة المتدفقة من الجبال وكثافة الأشجار على ضفتيه وقربه من البحر، كلها عوامل جعلت منه قبلة للباحثين عن الراحة والاستجمام. الجنب هدي مليحة ونروبوزيو شوية، الماء بارد، الواد، لافامي، نضيف، بروب، بيل بوزيسيون، بو كادر، بيل ريفيير. On est bien. Je suis venu de loin, je suis venu de Haute-Savoie. وهذه المنطقه تستقطب عده زوار من داخل الوطن وخارج الوطن. الجزر كاين، الواد كاين، الزيتون كاين، كلش كاين. تهربوا من السخانه ونجيب لهنا التبرد، كل الجميع يجي لهنايا. بالإضافة إلى المناظر الطبيعية العذراء، الأمان وطيبة أهل المنطقة أسهم في استقطاب عدد متزايد من الزوار من داخل وخارج الوطن. جينا العام الماضي لقينا استقبال من طرف السكان ما شاء الله. خلوا تعرف، خلوا الخيام هنا وحدنا ونروحوا للبحر، ما حاجه ما تخص. واللي نتلاقاو معاه يرحب بينا، والله يقدمونا في خدمات فوق ما تصور، اكثر من اهلنا. ودزهور يحمل من المتعه والجمال ما يؤهله ليكون وجهه سياحيه تجذب سنويا عشرات الالاف من الزوار.